إعجازي، عطر جميل ومميز ذو تركيبة جميلة نادرة من لطافة، تمنحك رائحة جميلة طيبة بجودة عالية وشعورا بالسعادة والأناقة والقوة، مناسب لكل المناسبات ويرضي كل الأذواق. أكثر ما يثير في هذا العطر هو أنه لا يمكن أن يشمه فيك شخص ما ولا يخبرك أنه أطربه ثبات وفوحان عالي للعطر بكل معنى الكلمة طيلة اليوم. مميزات هذا العطر: عطر جميل ومميز، تركيزه eau de parfum، تركيبة بجودة عالية تعطي رائحة تدوم طويلا، يمنحك لمسة الثقة والانتعاش، بالإضافة نغمته تعشقها النساء. السلام عليكم، واش la famille؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير. اليوم فيديو جديد، غادي نشوفوا عطر جديد. العطر ديالنا اليوم سميتو اعجازي. العطر الاخوان راه زوين الصراحة، عطر اماراتي. هذا راه عطر اصلي 100% ومن شركة لطافة. لطافة العطور ديالها راه زوينة بزاف الصراحة. هذا العطر هذا راه زوين وكنتمنىكم حتى نتوما تجربوه، نتمنى انكم حتى نتوما تجربوه ان شاء الله. هذا العطر هذا الصراحة رائع بزاف الصراحة، غزال. كنتمنى حتى نتوما تجربوا هذا العطر هذا، وان شاء الله باقي غادي تشوفوا عطور اخرى من شركة لطافة اللي هي معروفة بزاف، والصراحة عطور رائعة، ما يمكنش ريحتها زوينة بزاف الصراحة. بالنسبة اللي بغى هذا العطر هذا، هذا العطر هذا كيبقى 180 درهم، والتوصيل بالمجان لجميع المدن المغربية. وبالنسبة اللي بغى يكوموندي من الصفحة ديالنا في اغورام شوبينغ، الصفحة ديالنا راه فيها مجموعة من المنتوجات، فيها نيت هاد العطور هادو ديال شركة لطافة اللي الصراحة رائعة بزاف، وفيها الاثمنه ديال كل حاجة، فيها الاثمنه تمايا. المهم بالنسبة لهذا عطر اعجازي، هذا العطر هذا كيبقى ب 180 درهم، توصيل بالمجان لجميع المدن المغربية. نتمنى حتى نتوما تجربوا هذا العطر هذا، ونتلاقاو ان شاء الله مع عطر جديد. الله يعاونكم.